كرام ومن ذكرهم أنسنا في الظلام، ونور لنا بين هذا الأنام. سكنتم فؤادي وربي العباد، وأنتم منائي وأقصى المراد. فهل تسعدوني بصفو الوداد، وهل تمنحوني شريف المقام؟ فلا تسقموني بطول الجفا، ومنوا بوصل ولو في المنام. أموت وأحيا على حبكم، وحبي لديكم، وعزي بكم، وراحة روحي رجاء قربكم، وعزمي وقصدي إليكم دوام. فلا عشت إن كان قلبي سكن إلى البعد عن أهله والوطن، ومن حبهم في الحشاقات قطن، وخامر مني جميع العظام.